باع نفسه مخبل، شو قاعد يسوي؟ قاعد يصور. والله خلص الفيلم. بعد الباب. اشوفكم داخل، شفتوا هناك حكمتوا، شفتوا داخل البيت ما ادري شو البيت. باع هاجي ممر، هذا ممر. هاي زين شو؟ هذا الاستقبال. هاو. شوفوا. تفتحكم. هذا المطبخ. شوف المطبخ. لا ال closet نسيتها. closet. اما نفس ذاك ال closet، سبحان الله نفس الشيء. شوفوا هو من الثلاجة، هاي بس الثلاجة. انت هنا نفس ذيك الثلاجة. نفس وساختها وكبرها. نفس الشيء سبحان الله. هاي الفريز. زين هذا شنو؟ هذا اغراض تخلي بيه. هذا من closet. closet ايه. زين. هذا المطبخ. هذا الهول. زين. اوقف، لا قبل اطلع المطبخ. شوف الغرفة مال النوم مال اكرم. هاي غرفته. وهاي ال closet هم فيها. شو البيت جديدة؟ منو خابر عليك ها؟ هاي الجيران من ورانا. الو. اخوي شلونك؟ ايش اخبارك؟ الله يسلمك. ماكو شيء والله صعب ذاك. والله يم ولد صديقي يم مكرم. مو بالبيت والله، انا يم مكرم. وين؟ وين بركة لو بلين؟ الله يسلمك. لا والله يم مكرم انا. ماشي حبيبي. ماشي، ممنوع نرجع التليفون. ما شفت انت الغرفة؟ شفت المطبخ؟ ما نسيت البلكونة. نسيت البلكونة. البلكونة ما شفتها؟ بالكون. بالكوني. شوف البلكونة. مع نفس البلكونة مال ذيك بالضبط، ذيك اضباط. ذيك هم نمشي ترد جوا القاع زين ما اوقع فد يوم. ذيك اضبط مع القعدة هناك والصيف تبع جوا هناك. القعدة هنا هاي تجي هنا تقعد النرجيلة مالتك. هاي ال gazebo مالتهم بروح شوف من هاي. عبارة عن اشجاري هنا. هاي. مو طبيعي. هاي باربيكيو ما باربيكيو. بس انا اقول لك المشكلة يمكن قالت لي انه ما يصير تسوي هنا باربيكيو. هاي مو مالتك هذا. هاي مو مالتي، اي. هاي للجيران. هاي للجيران. للجيران. مالتك. بس هذا شنو ها؟ زين هاي الباربيكيو المن تابعه يا بيت. ذاك البيت. يا بيت. يلا حبايبي، يلا كرم. يلا see you guys، شوف البيت. يلا bye. يلا see you.